بكم ال clients ديالنا، مرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم موديل جداد بالنسبة للدراري ان شاء الله، باش نبريباريو العيد ان شاء الله. وديما الجديد. بالنسبة مرحبا في هذا الفيديو هذا، غنشرحوا لكم واحد شي امور. دابا بزاف ديال الناس يبغيو يجوا عندنا المحل هنا وما تعرفوش localisation. كل اليوم ان شاء الله درنا لكم واحد الطريقة ديال localisation كيفاش نوريكم المحل ديالنا. حاولوا تفرجوا فيها كاملة هذا الفيديو هذا ان شاء الله، وراه فيه شرح توضيحي كيفاش المحل فين كاين ديالنا. بالنسبة اليوم شنو كاين؟ كاين ensemble 3 pièces، اللهم بارك، 3 pièces ديال العيد، شي حاجة واعرة ديال تركيا، شي حاجة ناضيه ناضيه ناضيه، تبارك الله. موديلات اللهم بارك. قرب عندي، هذه راه شي حاجة top top. الموديلات اللهم بارك، شي حاجة اللي في المستوى. شي بغيت تلبسي لولدك هو اللي عندنا هنا. كاين موديلات مختلفين مختلفين، كاين ما يتشاف. كاين هذا المحل هذا، اي حاجة تبغيوه ولدكم هذا المحل غتلقاوه. بالنسبة للمحل فين كاين؟ في الدار البيضاء، درب سلطان، قيصرية الحفاري. غتبقاو معنا في الفيديو وغتشوفوا المحل فين كاين بالضبط. غادي ندير لكم من الساحة حتى لهنا كيفاش كاين فين كاين المحل. بالنسبة لهذا الموديل هذا كاين هنايا. بالنسبة لهذا الموديل هذا double face، اللهم بارك، تلبس على جوج جوايه، اللهم بارك، شي حاجة اللي في المستوى تبارك الله، اللي تلبس لولدك شي حاجة اللي عاشقه. هذا الموديل عاوتاني هذا بالجيلي هذا روعه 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 صراحه، والله حتى روعه بالله، روعه روعه، اللي تقونه تقونه، ما كاينش الغرض. السميطه ديالو وفيه اللوينات وفيه الشكالات. اجا خويا، كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف تبارك الله. كاين اللوينات فيهم روعه. بالنسبة اللي بقى عنده الدراري الصغار بحال هكا، راه كاين موديلات بحال هكا تبارك الله. شوف انا، نعم سيدي، هانا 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 هانا، يعني كاين بزاف les articles. داكشي اللي باغيين نتوما لولدكم هو اللي عندنا ان شاء الله في هذا المحل هذا. بالنسبة اجي قرب عندي. بالنسبة راه كاين les articles ها هما، كاين ما يتشاف، كاين حتى ندير واحد l'option زوين. الا بغيتو شي لبيسه لولدكم حاولوا تدخلوا عندنا الواتساب، راه عندنا واحد الجنوامر ديال الواتساب. الحمد لله دابا راه عندنا واحد جوج دريات خواتاتي تيجابوا الناس وريكم موديلات وتيعزلوا الموديلات اللي كشلا تبغيو نتوما، حتى وكان تختاروا داكشي اللي بغيتو عاد نصيفطوه لكم. بالنسبة لهاد الموديلات، بالنسبة كاين هادي اللي بالجيلي حتى هي راه اللهم بارك روعه حتى هي. كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف، كاين. بالنسبة اجي خويا دخل عندي هنا شوية. اللي بغى دابا كاين اللي شي بغي مثلا باغي سروال جين مع قبيه ولا كيطمه ولا اي حاجة قلت لك باغيها لولدك عندنا ان شاء الله. انا نعم سيدي، كيطمه حتى هي بالموديلات وبالشكالات وب les tailles من 4 سنين حتى ل 18 عام. بقاو معنا باش نوريكم الموقع ديالنا فين كاين. بقاو معنا في الفيديو الله يجازيكم بخير. ها انت نعم سيدي، ها يعني شوف شوف الجوده. الا بغيتي الجودة الجودة غتزيد شوية في الثمن، ولكن غتاخذ لولدك شي حاجة اللي différent على السوق. يعني لابسه اللي شرا من هذا المحل هو اللي غيلقى لابس ديما. الحمد لله حنا ما الكذوب لا، انا نعطيك garantie في السلعة ديالنا، نعطيك عليها garantie. انا تبارك الله اخر ما كاين في الانيم، في الكاتما انيم، اخر ما كاين هاي حضرنا لكم، اخر ما كاين هاي تبارك الله. شوف شوف التوب ديالها كيدير، الطبعة ديالها. قرب عندي قرب عندي الله يحفظك. من 4 سنين حتى 18 عام وبالشكال وباللوان. دخلوا لهاد ال page هادي ديالنا، ديروها زكي كيدز فين ما درتوها، في اليوتيوب، انستغرام، فيسبوك، تيك توك، اليوتيوب، ديروا جوجل مابس، فين ما كتبتوا زكي كيدز يطلع لكم المنتوجات ديالنا شنو تنبيعوا. المهم راه عندنا بزاف، راه ما نوريكم، راه عندنا بزاف. اجي وريهم وريهم الله يجازيك بخير السي عادل. هانت بالنسبة لل ensemble ات ها هما تبارك الله. بالنسبة اللي بغى سراول راه عندنا سراول، عندنا قبيات، اللي بغى اي حاجة لولدو راه كاين. وديما الجديد، راه مازال حنا راه يلاه بدينا في السلعة ديال العيد، حتى باقي العيد ان شاء الله الذكرى باقا، ولكن حنا بدينا بكري شوية باش نوريكم المنتوجات ديالنا. بالنسبة ديال الموقع ديالنا، اجي نوريكم الموقع. اجي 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 معايا، اجي اجي معايا، اجي معايا اخويا عافاك. انت سيدي بالنسبة للموقع ديالنا ردوا البال، عندك شي واحد يريطك يقول لك انا هو هذاك فلان، لا، خصك تشوف هذا المحل هذا. ها هو شتيه، هذا المحل بحال هكا داير. ها انت اسمح لي غنوريك. ها انت هذا هو المحل ديالنا شتيه، ها هو راه من الفوق كاين الخوا، من الفوق ما كاين فوق منا والو، فوق الله عز وجل. ها انت المحل ديالنا هو هذا زكي كيدز. شاف يبان لكم بحال هكا. عندك شي واحد يقول لك انا هو هذاك ولا تابع الماك، عندنا حتى شي واحد تابع لينا، اش من واحد تيبيع بسميتنا. المهم المحل ديالنا حنا كاينين في الدار البيضاء، درب السلطان، قصرة الحفاري. بالنسبة للناس اللي جايين من هنا، غادي هنا كاين marché الجماعه، كاين القصريه ديال التاج معروفة اللي تيبيع فيها الفضة والصواني. بالنسبة هنا كاين المدرسة ديال الشعب المحمدي، حداها pharmacien ديال الغرب. تتزيد شوية حنا المحل ديالنا اللي هو اللي في الشوكه، ها هو اللي في الشوكة معروف. الناس اللي جايين من الساحة، ها هو الساحة هي هنايا، الساحة هي هنايا، ها هي معروفة الساحة. تزيد لقدام المحل ديالنا هو هذا، بحال اللي غادي لل marché، بحال اللي غادي لل marché الجميعه، المحل ديالنا هو هذا. ومرحبا بكم والسلام عليكم، وبقاو في الفيديو راه مازال كاين واحد الشرح توضيحي على المحل ديالنا فين كاين. اللي بغى المحل ديالنا يعرفوا فين كاين بالضبط، بقاو في هذا الفيديو ده راه شارحين لكم مزيان فين كاين المحل. والله يعاونكم والسلام عليكم ومرحبا بكم. السلام عليكم clients ديالنا، مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على la localisation ديالنا او اللي كيجيو عندنا القيصريه وما كيعرفوش فين كيتواجد المحل ديالنا حنا بالضبط، حنا اليوم غنديروا واحد الجولة خفيفة اللي غادي نوريكم فيها localisation ديالنا وفين كنتواجدوا حنا. هذه يا سيدي معروفة ساحة سراغنه، غنية عن التعريف. هنا كاين عندنا قيصرية الحفاري هي هذه. حنا غادي نوريكم localisation ديالنا بالتدقيق. بالنسبة للناس اللي جايين بالسيارة ديالهم او اللي جايين مثلا جايين في ترام او اللي جايين في البيوس او اللي جايين في طاكسي، حنا غادي نوريكم الطريق اللي غادي يحطكم فيها الطاكسي او السيارة ديالكم. حنا غادي سير اخويا كريم بشوية عليك باش نوريو الناس. سير اخويا كريم باش نوريو الناس فين كنتواجدوا حنايا. خليك اخويا كريم غير بشوية باش الناس يعرفونا فين كاينين حنا بالضبط. سير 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 سير. هذه هي ساحة السراغنه. حنا دابا غادي نطلعوا على شارع بني مكيل. هذا هو شارع بني مكيل. كتشوف معايا هنا شارع بني مكيل. اطلع بالسيارة ديالك او لا سيارة الاجرة، او غاديين على هذا الشارع هذا طول. يعني انا كنقول لك غير الا كنتي زعما غادي طالع في السيارة او لا في الدراجة ديالك نارية او لا شي حاجة. اما الا بغيتي تدخل على رجلك كتقدر تدخل غير من القيصريه. غير دابا قيصرية عامرة، ما قدرتش ندير لكم فيديو وهي قيصرية عامرة. كيف كتشوف معايا الشارع من جديد هو هذا. هذا الشارع هذا راه معروف. هنايا الا بغيتي تبلاصي السيارة ديالك اولا شي حاجة راه كاين عندنا parking هنايا، يعني بلا ما تدخل زعما مع شي زنقه من هادو لانها interdit. حنا غادي نوريوكم دابا. حنا غادي نطلعوا مع هاد الزنقة هادي سميتها ملويه. هاد الزنقة هادي اللي غادي تهبطك لسوق الغرب marché الجميعه حتى لتحت. هاد الزنقة يعني معروف اللي سولتي على سوق الغرب marché الجميعه اولا صيدلية الغرب راه غادي يصيفطك ليها نيشان. غادي نهبطوا من هنايا، حنا غادي نوريكم المحل ديالنا بالتدقيق فين جا باش الناس كاع اللي جايين ولا اللي غادي يشوف هذا الفيديو ما غاديش يتوضر او يتلف شكون القيصريه عامرة وما غاديش يعرف. حنا نختصروا بلا سير. حنا غادي نوصلوا لهاد ال rond-point هادي اللي هي rond-point marché الجميعه سوق الغرب، كذلك هي القيصريه. طلع معنا هنا خويا كريم. دخلنا دابا مع القيصريه. هنا عندنا مدرسة الشعب المحمدي هي هذه، وهذه هي صيدلية الغرب اللي قلت لكم. ودابا غادي نمشيو حتى غادي نلقاو المحل ديال زكي كيتس هو هذا. ومرحبا بكم.